من اكتر العربيات اللي لها سمعه قويه واستعيله البي ام دبليو هي الام 3، لكن العربيه اللي قدامنا هنا مش ام 3 عاديه، دي اف 80 ام 3 بيتجهز ليها مشروع تعديل كامل، مشروع معمول مخصوص عشان العربيه تبان في معرض بيمر انفيجن 2025، واللي بيعتبر واحد من اكبر تجمعات بي ام دبليو في العالم. الوقت قصير، قدامهم حوالي اسبوعين بس، والتحدي كبير جدا. التعديلات مش هتبقى بسيطه او شكل خارجي وخلاص، لا احنا بنتكلم عن شغل متكامل من تحت الكبوت للعفشه والجنود لحد اللون اللي هغير شكل العربيه تماما. للي بيشوفنا لاول مره، انا محمد حمدي، ودي مش مجرد قناه، احنا عيله بتحب العربيات والتعديلات. قبل ما نبدا الفيديو ادعمنا بلايك وصلي على النبي واشترك في القناه وخليك واحد من العيله وفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات الجديده اول باول. ويلا بينا نبدا. اول خطوه في اي مشروع تعديل محترم بتكون انك تظبط القاعده اللي هتبني عليها كل حاجه. القاعدة هنا هي الأداء والصيانة. ناس كتير بتفكر إن التعديل هو بس إنك تعلي قوة الأحصنة وتخلي الصوت أعلى وخلاص، لكن الحقيقة إن من غير صيانة مظبوطة أي تعديل مهما كان غالي أو تقيل مش هيعيش معاك، وممكن كمان يقلل من عمر العربية بسرعة. عشان كده البداية كانت مع ناقل حركة دي سي تي، جابوا له باكج صيانة كامل من سي اس تيونينج، واللي فيها كل القطع اللي بتتغير في الخدمة دي، الزيت والفلتر والجوانات وأغطية جديدة. ناقل الحركة هو اللي بيشيل الضغط كله، ومع زيادة القوة عن القوة اللي جاية من المصنع فلازم يبقى في أحسن حالة، وإهماله ممكن يخلي النقلات تبقى أبطأ أو حتى يتلف بشكل كامل. فبدأوا بتغيير الزيت والفلتر وركبوا غطاء جديد للناقل. الخطوة دي ممكن تبان روتينية، لكن هي فعليا بتحافظ على العربية إنها تفضل تتنقل بنعومة حتى بعد ما القوة تزيد. بعد ما ركبوا الجير بوكس وكل حاجة اتثبتت مكانها، بدأوا يشتغلوا على الشكل الخارجي من قدام. أول حاجة ركبوا الأكسدام الأمامي الجديد، ومعاه السبليتر اللي بيدي شكل هجومي وبيزود من ثبات العربية في السرعات العالية. وكمان استخدموا لمسات من الكربون فايبر حوالين فتحات التهوية عشان يدي احساس رياضي، وفي نفس الوقت بيحافظ على الوزن الخفيف. الجزء الامامي كده بقى مختلف تماما، مش مجرد ام 3 عاديه، لكن مظهرها اقوى بكتير. بعد ما خلصوا الجزء الامامي جه الدور على حاجه انا شخصيا بشوفها من اهم مراحل التعديل، وهي الفرامل. لان مهما زودت من قوه الموتور او حسنت من شكل العربيه، لو الفرامل مش قد الشغل ده هيبقى انت والعربيه في خطر. اللي اتعمل هنا انهم شالوا طقم الفرامل الاصلي بالكامل وركبوا طقم بريك كيت اكبر معدل. الطقم الجديد بيجي مع ديسكات فنتليتد، يعني عليها فتحات بتساعد على تبريد الديسكات وقت الكبح الشديد، وده بيقلل جدا من البريك فيد اللي بيحصل لما الحراره تعلى. كمان الديسكات الجديده قطرها اكبر من الستوك، فالمساحه اللي الكاليبر بيضغط عليها بقت اوسع، وده في حد ذاته بيزود قوه الايقاف. اما الكاليبرز فبدل ما كانت صغيره في الطقم الاصلي، هنا ركبوا كاليبرز اكبر بعدد بساتم اكتر. الكاليبر الكبير مش بس شكله عدواني وبيملى الجنط، لكن كمان بيضمن توزيع ضغط متساوي على ديسك الفرامل، والنتيجه بتكون فرامل انعم ومسافه توقف اقل وتحكم افضل في كل الظروف. النقطه اللي لازم ناخد بالنا منها ان العربيه دي بعد التعديلات الميكانيكيه بقت اسرع بكتير من الام 3 العاديه. فوجود طقم فرامل بالمستوى ده مش رفاهيه، لا دي حاجه اساسيه عشان العربيه تفضل امنه وقت الجري. بعد ما خلصوا من الفرامل جه الدور على حاجه بتغير شكل العربيه بالكامل، الا وهي التغليف. هنا هم ما اختاروش انهم يدهنوا العربيه، ولكن اختاروا التغليف، وده اختيار ذكي جدا لعده اسباب. اولا لان التغليف بيدي حريه انك تغير اللون او الشكل في اي وقت، وثانيا لانه بيحافظ على قيمه العربيه لو حبيت ترجعها لشكل المصنع. اللي اتعمل هنا انهم اختاروا لون مختلف مش موجود على الام 3 العاديه. اللون اللي في الفيديو بيجمع بين اللمعه والفخامه، وفي نفس الوقت بيدي طابع عدواني يليق مع التعديلات اللي اتعملت. وغير اللون الاساسي في تفاصيل اتعملت بالكربون فايبر على اجزاء صغيره زي المرايات والديفيوزر الخلفي. الحتت دي صغيره بس تاثيرها كبير جدا على شكل العربيه. الميكس اللي اتعمل اللي هو التغليف في لون جديد ولمسات الكربون فايبر خلى العربيه تبان كانها مشروع متكامل مش مجرد قطعه متفرقه. يعني اي حد هيشوفها هيحس انها معموله بمجهود وتفكير مش مجرد تجميع، وفعلا هي معموله بمجهود وتفكير. بعد ما خلصوا التغليف جه الدور على الجنوط. هنا هم اختاروا طقم جنوط جديد وخفيف الوزن. طقم الجنوط ده معمول فورجد، وهو نفس الجنوط اللي موجوده في الاف 8. والجنوط دي فيها ميزه ناس كتير ما بتاخدش بالها منها، ان الجنوط خفيفه الوزن. لما الجنوط بتبقى اخف بيكون في معادله ان اي حاجه بتلف حجمها بيزيد، وطبعا الجنوط اكتر حاجه بتلف في العربيه خصوصا في السرعات العاليه. وطبعا الجنوط اللي هم اختاروها دي خفيفه جدا، وده معناه ان التسارع هيكون افضل، والفرامل كمان هتكون اسرع، وبرضه التحكم هيكون كويس جدا. وطبعا شكل الجنوط هنا لعب دور كبير جدا في تغيير شكل العربيه من الجنب. العربيه بقت اعرض واجرأ،
وده بيخلي حضورها على الطريق مختلف تماما. وطبعا مفيش جنط من غير كاوتش برفورمانس، هنا هم اختاروا اطارات مخصوصه بتدي تماسك عالي سواء على الطريق او حتى في الظروف الصعبه. الكاوتش ده بيخلي السواقه اوضح وادق، ويدي للسواق ثقه انه يضغط على العربيه من غير ما يخاف من الانزلاق او حتى فقدان التحكم. وكده كده كلنا عارفين عربيات بي ام دبليو في التحكم عامله ازاي. المرحله دي خلصت والنتيجه ان العربيه دلوقتي بقى شكلها هجومي اكتر، لكن كمان الاحساس بالسواقه هيتغير تماما. اي حد هيركب العربيه دي بعد التعديلات هيحس انها اقرب لسياره حلبه من سياره شارع. بعد كده هيخشوا على اخر حته واصغرهم، الا وهي تغيير الجزء اللي بيكون باين من اكزوست، وده عشان يكون متناسق مع التعديلات الجديده. وطبعا العربيه كان متركب عليها اكزوست معدل، وبكده تكون كل حاجه ركبت واتقفلت. وطبعا النتيجه وحش حقيقي. الاف 80 ام 3 بقت جاهزه تاخد مكانها في المعرض وسط اقوى عربيات بي ام دبليو، وجاهزه تلفت كل الانظار. وبكده المشروع العملاق للبي ام دبليو اف 80 ام 3 وصل لاخر محطه. العربيه اتجمعت من اول وجديد، اداء متوحش وعفشه متوازنه وشكل هجومي وتفاصيل دقيقه بتخليها مميزه وسط اي تجمع. العربيه دلوقتي لما تبص عليها بعد كل التعديلات دي صعب جدا تصدق انها نفس الام 3 اللي بدات من اسبوعين بس. العربيه اتحولت بالكامل بمعنى الكلمه، عربيه تليق انها تبقى نجمه اي معرض واي سباق. وطبعا دي مش نهايه، دي مجرد بدايه. كل تعديل بيخلي عند المعدل افكار تانية لمشاريع جايه، وكل مشروع بيتنفذ بيشدنا اكتر لعالم التعديلات. لو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك وتشترك في القناه عشان يوصلك كل جديد، واكتبوا لي في الكومنتات ايه اكتر تعديل شد انتباهكم في الام 3 دي. ما تنساش تشير الفيديو مع اصحابك. اشوفكم في الفيديو اللي جاي، سلام.